يا جماعة الخير، welcome back. والله صار لي نص ساعة يمكن بس ادور اني احصل stone، ما اقدر. شفت الجزيرة هاي في وجهي، قلت بسجل الحلقة يمكن تسوي شيء مثير للاهتمام. ما تعرف وش يستوي يعني، يمكن خلنا نسجله. تعال، في برميل ثاني يمكن ندعم، يمكن شيء هني كان يبالي ال anchor هايج. انا انصدمت يوم عرفت ان ال anchor one time use. انا توقعت انه بيسحبها برا الماي، لكن ما عليه، ضريبة تعلم لعبة جديدة. ايوه، شوفوا انا بنزل. اذا راح عني كذا، كيف اطلع فوق؟ خلني اشرد قبل يعني الحيوان هذا. زين، بس ابى اعرف كيف اقدر اوصل لفوق. اذا يبغى هذا هنا مرة مفرة فوق، ما اقدر. هذا ما يتعلق في شيرة. ما يستوي يا جماعة، يبالي لازم الانكر. ما ابغى هاي الحكمة. يعني اذا انزل جزيرة نفس هاي اروم افرم خشب لين باكر، بس بلاستيك وهاي اللي بحصل. Wait, what about plastics؟ شو يستوي البلاستيك؟ بالعكس قاعد نتحرك صح؟ شوفوا في ال sailing ما عندي وايد شغلات، ما اقدر اسوي وايد، بس انا بسوي هذا. وين هو؟ هلا بالعكس نروح، يلا. ولا؟ الموضوع في sailing. تعال هنا، يقدر يوديني هناك؟ اتوقع بيوديني. مشكلة الهواء بالعكس. روح روح، القلب داعي لك. روح، انا ما اعرف وين رايح اصلا، انت بس روح. زين، نشرب ماي. تعال، deposit into storage, into storage. 9 potato. عندي سكراب. لحظة خلنا نسوي advanced grill. بيكسره ولا لا؟ ما كسره. زين، ها شو نشوف raw shark meat. شو ذبحت انا؟ شو معقولة مات؟ زين، blueprint شو اسوي فيه هذا؟ لحظة خليني احط هني. اوه تعال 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 خيرك راح وسخ. بعدها يلقون بالعكس. اها. Wait، تعال. ها، خلنا نشوف وين سايرين الحين. خلنا نشوف. فين شايل؟ خلى اللي يزخ يزخ، اللي ما يزخ برايه. يوم بوصله برفع اسرع. تشوف علوم هذا. يبالي شوي يمين. عصب شوي. ايوه. تعال اقول تعال. لا. تعال. يلا عاد هاي تضبط ان شاء الله. ما في شيء. لحظة. بيك اب. هلا ابوي هلا. لحظة، هاي حركة خطرة. ها خل شوي. غرق على طول خايس. أوه. كان بيجيب العيد. اوكي يستوي نغامر يعني. ممكن. نعم، أشد الإمكانية أن نغامر. مش بلانك. تعال. والله شكله يشبع هذا. أحسن من هذا. نبى الحين حصاتين، لكن تعرفون شو؟ هذا معناه خل أسوي له هذا. أوكي. هذا هني وزايق. خلينا نزرع هذا. بس ليش العود يشيل أقل من صغير؟ شو الاستهبال؟ شو الاستهبال هذا؟ بنعق fresh water، بس شو السالفة؟ أنا قلت بيشيل وايد هذا. 5 6 ما شال شيء. يمكن يبغى shear كبار، بس هاي الفرق فقط لا غير. اوكي. فقط لا غير الوضع شكله. يلا اطبخ فكنا. كم ساعة جالس تطبخ ال shark meat هذا؟ وين هو رايح؟ هو هناك. نروح مع الهواء. أساسيين سامون بعد مرة واحدة. تعال. هلا أبوي. Full. Direct full. Direct full. خلينا نحط هذا. زين نرقد. يقول لك من اصبح افلح. هل هو ولا ضده؟ نلف صوب السمان، نلف صوب السمان. تعال هني شوي احس اوكي. ها okay interesting. Okay. ابو stairs. اوف اخ كفخني كفخ الخايس الله يخسه. انا تعورت. انا أربعة بشرة الحين. اها هذا حق فوق مش حق تحت. Okay. أبا okay. Okay عجيب. فنان والله، فنان فنان. بس يبغاله سامان، يبغاله سامان. طيب يبغاله كمية طيبة من الأغراض. بس عن تقول فنان مش فنان اللي بعده، بدينا نبني فعلا يعني. هاي كانت حلقة اليوم الصراحة، وبداية البناء، بداية البناء. أبا شواية والله، أبا شواية، أبا هذا أبا ذاك، بس ماشي عندي bolt، ماشي عندي هن، ماشي عندي وايد أمور. اللي اباه منكم الحين تكتبون رايكم في السلسلة، تبون نكملها ولا ما نكملها؟ شوفوا تحت انتوا واكتبوا شو تبون. شكلها سلسلة ممكن تكون سلسلة طويلة طبعا، وتكون سلسلة قصيرة، ونشوف نحن كيف نقرر ان شاء الله. ولا تنسوا الكومنتات تحت والامور. السلام عليكم ورحمة الله.